أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذكرت في الخطب السابقة غزوات النبي صلى الله عليه وسلم وجوانب سيرته فيها، وفي هذا السياق كنا بصدد تفاصيل غزوة تبوك، وبقية تفاصيلها كما يلي. لقد ورد فيها أن امرأة في هذه المناسبة أظهرت إخلاصا وحماسا كبيرين، وقد عبر عن ذلك بأنه لم تتردد النساء أيضا في تقديم أي نوع من التضحيات بأي طريقة كانت. كنا في طليعة التضحيات المالية أيضا، حيث خلعن مجوهراتهن وقدمنها للنبي صلى الله عليه وسلم. كذلك حفظت كتب التاريخ حادثة عن التضحية العاطفية أيضا، وذكرها المصلح الموعود رضي الله عنه قائلا: بما أن الجيش كان سيتوجه نحو الشام ولم يكن المسلمون قد نسوا ما حدث وما عانوه في مؤتة، وكان القلق على سلامة الرسول صلى الله عليه وسلم يملأ قلب كل مسلم، وكانت النساء أيضا يشعرن بهذا الخطر، فحثثن رجالهن والأبناء لينخرطوا في المعركة، وشغلنا بهذا التحريض. ويمكن تقدير الوضع من حادث عودة أحد الصحابة إلى المدينة من سفره بعد أن كان الرسول صلى الله عليه وسلم قد غادرها مع جيشه، وبعد فراق طويل، ولما دخل الرجل إلى بيته كان يتوقع أن يلقى زوجته ويفرح بها، فرأى زوجته في الفناء فتحرك نحوها ليتودد إليها، ولكن ما أن اقترب منها حتى رفعت يديها ودفعته عنها. نظر الزوج المشدوه إلى زوجه بعد غياب طويل فقالت: ألا تخجل أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم في حملة خطيرة وأنت تتودد هنا إلى زوجتك؟ عليك أن تؤدي واجبك أولا، ثم ننظر بعد ذلك إلى ما يجب. ويروى أن الصحابي خرج من بيته في الحال ليشد رحله ويلتحق بالرسول صلى الله عليه وسلم مسرعا، فأدركه على مسيرة 3 أيام. لقد ذكر حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هذه الواقعة في مكان آخر، فما ذكر قبل قليل ورد في مقدمة تفسير القرآن، ثم ذكره ثانية في خطابه بمناسبة اجتماع خدام الأحمدية فقال: ذات مرة أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابيا في مهمة خارجية، ثم وقعت غزوة تبوك. كانت هذه الغزوة شديدة الخطورة، فحكومة الروم في ذلك الوقت كانت قوية تماما كما هي اليوم حكومة أمريكا وروسيا.
اضطر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يخرج بجيش صغير لمواجهة حكومة عظيمة كهذه. كان المسلمون في المدينة قلة قليلة، والناس المحيطون بهم لم يكونوا مجتمعين، وحتى لو اجتمعوا لما كان لهم أي وزن أمام قيصر الروم. لذلك أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يخرج الجميع إلى الجهاد. فلما انطلق الجيش الإسلامي عاد ذلك الصحابي الذي أرسله رسول الله صلى الله عليه وسلم في مهمة خارجية. كان شابا متزوجا حديثا، وبعد فراق طويل دخل بيته فرأى زوجته جالسة في فناء البيت، فتوجه إليها مباشرة ورغب في احتضانها، لكن الزوجة بدلا من أن ترد على حبه ضربت صدره بقوة ودفعته إلى الخلف وقالت: رسول الله صلى الله عليه وسلم في ميدان القتال وأنت تفكر في حب زوجتك؟ والله لن أرى وجهك حتى يعود محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سالما. خرج الصحابي في الحال من البيت وانضم إلى الجيش الإسلامي على مسيرة 3 أيام من المدينة، ثم لم يعد إلى بيته إلا عندما عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم مع بقية الصحابة إلى المدينة. هؤلاء هم الذين كانوا في كل موقف خطير يلقون بأنفسهم في الخطر دون تردد. لم يصبهم ألم أو حزن احتسبوه ألما وحزنا إلا وقدموا أرواحهم بكل سرور كلما سنحت لهم فرصة الخدمة. على أي حال، ورد في تفاصيل هذه الغزوة أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم وصل مع صحابته إلى تبوك بعد أن توقف في 15 موقعا أو 19 موقعا حسب بعض الروايات. لا توجد تفاصيل عن الأماكن التي توقف فيها النبي صلى الله عليه وسلم خلال هذا السفر، لكن لاحقا بنيت في تلك المواقع مساجد سميت بأسماء تلك الأماكن، فاستدل المؤرخون من ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم قد أقام فيها. وتتراوح أسماء هذه المواقع في الكتب بين 15 و22 موقعا. وفي سيرة ابن إسحاق وابن هشام ذكر بناء مساجد في 17 موقعا، وهي كالتالي: ذو خشب، فيفاء، ذو المروة، رقعة، وادي القرى، صعيد، حجر، صدر حوضة، ذو الجيفة، شق تارة، البترة، آلاء، ذات الخطم، أخضر، ذات الزراب، ثنية مدران، وتبوك. ورد في إحدى الروايات عن عقبة بن عامر قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، فاسترقد رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلا، وكان السفر طويلا فغلبه التعب، فلم يستيقظ حتى كانت الشمس قيد رمح. فقال صلى الله عليه وسلم: ألم أقل لك يا بلال أن تنتظر لنا على الفجر، أي أن تبقى ساهرا وتوقظنا على الفجر؟ فقال: يا رسول الله، ذهب بي من النوم مثل الذي ذهب بك. قال: فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم الجيش بالرحيل، ثم نزل من راحلته بعد مسافة قصيرة وصلى ركعتي السنة وصلى بالصحابة، ثم سار بقية يومه وليلته حتى أصبح بتبوك صباح اليوم التالي. لم يذكر في الرواية عن الصلوات، إلا أنه خلال هذا السفر لابد أن يكون قد توقف من أجل أداء الصلوات في وقتها. وبعد الوصول إلى هناك
خاطب الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال: أيها الناس، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأوثق العرى كلمة التقوى، وخير الملل ملة إبراهيم، وخير السنن سنة محمد صلى الله عليه وسلم، وأشرف الحديث ذكر الله، وأحسن القصص هذا القرآن، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وأحسن الهدى هدى الأنبياء، وأشرف الموت قتل الشهداء، وأعمى العمى الضلالة بعد الهدى، وخير الأعمال ما نفع، وخير الهدى ما اتبع، وشر العمى عمى القلب. وليس عماية العيون بل عماية القلب، حيث لا يفقه الإنسان كلام الله. واليد العليا خير من اليد السفلى، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى. وشر المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة يوم القيامة. ومن الناس من لا يأتي الجمعة إلا دبرا، ومن الناس من لا يذكر الله إلا هجرا. ومن أعظم الخطايا اللسان الكذوب، وخير الغنى غنى النفس. أي أنه صلى الله عليه وسلم لم يرضى بالذين لا يداومون على الصلاة ويحضرون متأخرين، فقال إن ذلك مكروه جدا. ويقول: ومن أعظم الخطايا اللسان الكذوب، وخير الغنى غنى النفس، وخير الزاد التقوى، ورأس الحكمة مخافة الله عز وجل، وخير الحديث ما يوقر اليقين في القلوب، والارتياب من الكفر، والنياحة من عمل الجاهلية، والغلول من حثاء جهنم، والشعر الخبيث من إبليس، والخمر جماع الإثم، والنساء حبائل الشيطان، والشباب شعبة من الجنون، وشر المكاسب كسب الربا، وشر المآكل أكل مال اليتيم، والسعيد من وعظ بغيره، والشقي من شقي في بطن أمه. وإنما يصير أحدكم إلى موضع 4 أذرع، أن يموت في نهاية المطاف ويدخل القبر، والأمر إلى الآخرة، وملاك العمل خواتمه. وشر الرواية رواية الكذب، وكل ما هو آت قريب. وسباب المؤمن فسوق، وقتال المؤمن كفر، وأكل لحمه من معصية الله، وحرمة ماله كحرمة دمه. ومن يتألى على الله يكذبه، ومن يستغفره يغفر له، ومن يعفو عن أخيه يعفو الله عنه، ومن يكظم الغيظ يأجره الله، ومن يصبر على الرزية يعوضه الله، ومن يبتغي السمعة يسمع الله به، ومن يصبر يضاعف الله له، ومن يعص الله يعذبه الله. ثم قال: اللهم اغفر لي ولأمتي، اللهم اغفر لي ولأمتي، اللهم اغفر لي ولأمتي. قالها 3 ثم قال: أستغفر الله لي ولكم. في أثناء السفر إلى تبوك وجه إلى الصحابة بعض النصائح أيضا، فوعظ الصحابة فرادى أو جماعة عدة مرات، وأذكر هنا بعضها. عن أبي سعيد الخدري أنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم عام تبوك خطب الناس وهو مسند ظهره إلى دابته، فقال: ألا أخبركم بخير الناس وشر الناس؟ إن من خير الناس رجلا عمل في سبيل الله على ظهر فرسه أو على ظهر بعيره أو على قدميه حتى يأتيه الموت. وإن من شر الناس رجلا فاجرا جريئا
يقرأ كتاب الله لا يرعوي إلى شيء منه. فانظروا أن الكثيرين اليوم يدعون قراءة القرآن الكريم لكنهم لا يعملون به. حدث ابن عباس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم تبوك فقال: ما في الناس مثل رجل أخذ بعنان فرسه فيجاهد في سبيل الله ويجتنب شرور الناس، ومثل رجل باد في غنمه يقري ضيفه ويكرمه ويؤدي حقه. بهذه المناسبة ذكر إرسال النبي صلى الله عليه وسلم دعوة الإسلام إلى هرقل أيضا. فحين وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى تبوك كان هرقل أي قيصر الروم بحمص، فقال صلى الله عليه وسلم: من ذهب بكتابي هذا إلى قيصر فله الجنة. فقال رجل: وإن لم يقبل؟ قال صلى الله عليه وسلم: احمله إليه وإن لم يقبل. فانطلق الرجل فأتاه بالكتاب وسلمه له فقرأه، فقال: اذهب إلى نبيكم فأخبره أني متبعه، ولكن لا أريد أن أترك مملكتي. وبعث إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم دنانير أيضا، فرجع فأخبره صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كذب ولم يصدق، ثم قسم الدنانير. كان دحية الكلبي رضي الله عنه قد أخذ هذا الكتاب إلى هرقل، وهو غير الرسالة التي أرسلها رسول الله صلى الله عليه وسلم إليه عن طريق دحية في آخر سنة 6 للهجرة، والتي تسلمها هرقل في محرم سنة 7 للهجرة. أعرب الإمام ابن حجر عن رأي مستندا إلى روايات كتب المغازي والسيرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب رسائل ثانية إلى قيصر وغيره أثناء وجوده في تبوك. ويؤيد هذا الرأي ما ورد في الرسائل التي نشرت في صورة كتاب عام 1941 بعنوان مجموعة الوثائق السياسية للعهد النبوي والخلافة الراشدة للدكتور حميد الله، ويحتوي على الوثائق التاريخية والسياسية من عصر النبي صلى الله عليه وسلم إلى عهد الخلفاء الراشدين، ونشر لأول مرة في مصر عام 1941. وحسب هذا الكتاب أرسلت رسالتان إلى قيصر الروم. كتب صلى الله عليه وسلم في الرسالة الأولى أن لا يمنع رعيته من اعتناق الإسلام، وإلا فإن إثم رعيته سيقع عليه. وكانت قد أرسلت في آخر سنة 6 للهجرة عن طريق دحية الكلبي، بينما ورد في الرسالة الثانية دعوته إلى الإسلام، وإلا ففي حال الرفض يجب دفع الجزية. أرسل النبي صلى الله عليه وسلم هذه الرسالة الثانية أيضا عن طريق دحية أثناء غزوة تبوك. نجد في التاريخ ذكر مصالحة أهل أيلة أيضا، وقد ورد في تفصيل ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم حين وصل إلى تبوك فزع الحكام النصارى المجاورين، فقد ألقى الله في قلوبهم الرعب، فالذين كانوا يتآمرون على المسلمين قبل فترة قصيرة أصبحوا الآن يخشون على بقائهم، فحضروا النبي صلى الله عليه وسلم يطلبون الصلح. وكان أول من جاء منهم من النبي صلى الله عليه وسلم حاكم أيلة، وأيلة مدينة صغيرة على ساحل البحر الأحمر قريبة من الشام على آخر حدود الحجاز وأوائل أرض الشام. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في تبوك حين جاءه يحنة بن رؤبة حاكم أيلة،
ووفود من أهل الشام وأهل اليمن وأهل البحر وأهل جرباء وأذرح طالبين المصالحة، فكتب لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم كتاب أمان ورد فيه: بسم الله الرحمن الرحيم، هذه أمانة من الله ومحمد النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليحنة بن رؤبة وأهل أيلة، سفنهم وسيارتهم في البر والبحر لهم ذمة الله وذمة محمد النبي صلى الله عليه وسلم، ومن كان معهم من أهل الشام وأهل اليمن وأهل البحر، فمن أحدث منهم حدثا فإنه لا يحول ماله دون نفسه، وإنه طيب لمن أخذه من الناس، وإنه لا يحل أن يمنعوا ماء يردونه ولا طريقا يريدونه من بر أو بحر. وبأمر من رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب جهيم بن صلت وشرحبيل بن حسنة رضي الله عنهما هذا الأمان لأهل أيلة ويوحنة بن رؤبة. أهدى يوحنة رسول الله صلى الله عليه وسلم بغلة بيضاء ورداء، وألبسه النبي صلى الله عليه وسلم بردة يمنية، وأمر بلالا رضي الله عنه أن يسكنه معه. كما عقدت معاهدة الصلح مع أهل مقنى أيضا. كان أهل مقنى يهودا، وكانت قريتهم تقع على ساحل البحر قرب أيلة. حضر هؤلاء أيضا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكتب لهم أمانا أنهم آمنون بأمان الله وأمان محمد صلى الله عليه وسلم، وأن عليهم كجزية ربع غزولهم، أي ما يصنعونه من الغزل والثياب، وربع ثمارهم. كذلك نجد ذكر كتاب أمان لأهل جرباء وأذرح، وهما مدينتان في بلاد الشام بمنطقة البلقاء، متقاربتان جدا، بينهما 3 أميال، وقيل أقل من ميل. وكتبهم رسول الله صلى الله عليه وسلم كتاب أمان، وهو: هذا كتاب من محمد النبي لأهل جرباء وأذرح، أنهم آمنون بأمان الله وأمان محمد، وأن عليهم 100 دينار في كل رجب وافية طيبة، والله كفيل عليهم. ونجد في سياق الحديث عن غزوة تبوك ذكر سرية تسمى سرية خالد بن الوليد رضي الله عنه بطرف أكيدر ابن عبد الملك. بعث النبي صلى الله عليه وسلم وهو في تبوك خالد بن الوليد رضي الله عنه على رأس 420 فارسا إلى أكيدر بن عبد الملك في دومة الجندل، وذلك في رجب سنة 9 للهجرة. ودومة الجندل قرية وحصن بين الشام والمدينة، تبعد عن المدينة المنورة على مسافة تتراوح ما بين 15 أو 16 يوما، وتبعد عن تبوك حوالي 400 كيلومتر. كان أكيدر من بني كندة، وكان ملكهم، وكان نصرانيا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لخالد: إنك ستجده يصيد البقر ليلا فخذه، أي أن الله تعالى قد أرى النبي صلى الله عليه وسلم هذا المشهد. فقال لخالد: ستهاجمه وهو يصيد البقر فتأسره. ثم قال صلى الله عليه وسلم: سيفتح الله عليكم دومة
إن ظفرت به فلا تقتله واحمله إلي، وإن امتنع وقاتل فاقتله. وورد عن مسير خالد بن الوليد رضي الله عنه إلى أكيدر ما يلي: خرج خالد رضي الله عنه إلى أكيدر حتى إذا كان من حصنه بمنظر العين وفي ليلة مقمرة صائفة وهو على سطح له مع امرأته الرباب بنت أنيف الكندية، فجاءت بقرة وأخذت تحك بقرونها باب الحصن، فقالت امرأة أكيدر: هل رأيت مثل هذا قط؟ قال: لا والله. قالت: فمن يترك هذه؟ فقال الملك: لا أحد. وقال: سأصيدها وآتي بها حالا. ثم نزل وأمر من معه بركوب الخيل، فركب معه نفر من أهل بيته وفيهم أخ له اسمه حسان، فركب معهم لمطاردة البقر، وبينما هم يطاردون صيدهم بلا هوادة تلقتهم خيل خالد فجأة فاستأسروهم، فوقع أكيدر في الأسر وامتنع حسان وقاتل فقتل. وكان على رأس حسان ديباج، أي ثوب حريري غليظ فيه خيوط من ذهب، فأرسل خالد ذلك القباء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ثم انطلق بأكيدر. وجاء في تفاصيل ذلك أنه بعد أن أسر أكيدر وقتل أخوه حسان قال له خالد رضي الله عنه: هل لك أن أجيرك من القتل حتى آتي بك رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن تفتح لي دومة؟ فقال أكيدر: نعم. فانطلق به خالد حتى اقترب من الحصن، فنادى أكيدر أهله أن افتحوا باب الحصن، فأبى عليهم مضاد أخو أكيدر. فقال أكيدر لخالد: تعلم والله أنهم لا يفتحون لي لما رأوني في وثاقك، فخل عني، فلك الله والأمانة أن أفتح لك الحصن إن أنت صالحتني على أهلي. قال خالد: فإني أصالحك. فقال أكيدر: إن شئت حكمتك وإن شئت حكمتني. قال خالد رضي الله عنه: بل نقبل منك ما أعطيت. فخلى خالد رضي الله عنه سبيله، ففتح باب الحصن، فدخله خالد وأوثق مضادا أخا أكيدر وأخذ ما صالح عليه من الأشياء. غنم المسلمون في هذه المعركة 2000 من الإبل و800 من العبيد و400 من الدروع و400 من الرماح، ففصل من هذه الغنيمة الخمس لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم، ثم قسم الباقي بين المجاهدين الذين خرجوا معهم. ونجد ذكر حضور أكيدر وأخيه إلى النبي صلى الله عليه وسلم كالآتي: يروي جابر رضي الله عنه: لما قدم خالد رضي الله عنه بأكيدر رأيته عليه صليب من ذهب وثياب حريرية، فلما زار النبي صلى الله عليه وسلم خر ساجدا بين يديه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم مرتين: لا لا، فقدم له هدايا فيها ثوب زينة وبغلة، وصالحه على الجزية. وقال ابن أثير: كانت جزيته 300 دينار، وعفى عن دمه ودم أخيه وأطلقهما، وكتب لهم كتاب أمان، وكتب الشروط التي صالح عليها. وقد جاء في كتاب الأمان: هذا كتاب من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مع خالد إلى أكيدر الذي أسلم وقطع علاقته مع الأوثان، فبسبب إسلامه فارق الأوثان. هذه الأحكام لدومة الجندل وللناس وما حولها. لنا الأرض غير الصالحة للزراعة، وهي الأرض المجهولة، والأرض الموات، والسلاح والإبل والحصون، ولكم نخل داخل القرية
والأرض المعمورة ذات العيون. أي هذه الأشياء ستكون للمسلمين. أما ما كان داخل المدينة مثل النخل والأرض ذات العيون والمواشي فلا تعد. لا تمنعون من رعي ماشيتكم، تقيمون الصلاة في وقتها وتؤدون الزكاة كاملة. هذا عهد الله معكم، عليكم بالصدق والوفاء، والله وكل مسلم شاهد على ذلك. في غزوة تبوك ذكرت وفاة صحابي ودفنه، فلما رآه بعض كبار الصحابة تمنوا لو كانوا هم في مكان المدفون. فيروي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، فقمت ليلة في نصف الليل فرأيت نورا من نار في جانب من العسكر، فذهبت لأنظر ما هو، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر رضي الله عنهما، وإذا عبد الله ذو البجادين المزني رضي الله عنه قد توفي وقد حفروا له قبره، ورسول الله صلى الله عليه وسلم في اللحد، وأبو بكر وعمر يناولانه الميت، وهو يقول: أدنيا أخاكما مني. فناولاه عبد الله ذي البجادين رضي الله عنه بيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوضعه بيديه في القبر، ثم دعا: اللهم إني أمسيت راضيا عنه فارض عنه. يقول عبد الله بن مسعود: فتمنيت حينئذ لو أني أنا صاحب ذلك القبر. كان عبد الله ذو البجادين رضي الله عنه من بني بنزينة، توفي والده وهو صغير فلم يرث شيئا. كان عمه غنيا فكفله حتى أغناه وقام بالتجارة معه، فلما أسلم بعد فتح مكة أخذ عمه كل شيء منه حتى سلب إزاره، فجاءت أمه فشقت رداءها نصفين، فاتزر بنصف وارتدى بالنصف الآخر، ثم قدم المدينة فاضطجع في المسجد، ثم صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح. يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى الصبح ينظر في وجوه الناس هل جاء أحد جديد، فنظر إلى عبد الله رضي الله عنه فاستغربه، فسأله: من أنت؟ فأخبره بنسبه، وفي رواية قال: أنا عبد العزى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بل أنت عبد الله ذو البجادين. ثم قال: إلزمني. فكان في ضيافة النبي صلى الله عليه وسلم يعلمه القرآن حتى حفظ كثيرا منه. فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى تبوك قال: يا رسول الله ادعو الله لي بالشهادة. فدعا صلى الله عليه وسلم: اللهم حرم دمه على الكفار. قال: يا رسول الله ليس ذلك مقصودي. فقال صلى الله عليه وسلم: إن خرجت في سبيل الله فأصابك حمى فمت فأنت شهيد، أو وقصتك دابتك فانقطعت عنقك فأنت شهيد، لا تبالي بأي وجه جاءتك الشهادة. فتوفي بعد أيام من وصول تبوك.
وفي أثناء هذا السفر ذكرت أيضا صلاة الجنازة على معاوية بن معاوية المزني رضي الله عنه. يروي أنس بن مالك رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بتبوك، فجاء جبريل عليه السلام فقال: يا رسول الله، إن معاوية المزني قد مات بالمدينة، صل عليه. ثم رفع سريره بكشف في الهواء حتى أتى بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، فصلى عليه وصفوف الملائكة أمامه. سأل النبي صلى الله عليه وسلم جبريل: بما بلغ هذا المقام؟ فقال: بحبه لي، قل هو الله أحد. كان يقرأها قائما وقاعدا وراكبا وماشيا في كل حال. وقد ذكر في وقائع تبوك أن استشار النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة في التقدم، فقال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله، إن كنت مأمورا بالمسير فسر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كنت مأمورا بالمسير ما استشرتكم. فقال عمر: يا رسول الله، إن أهل الروم لهم عدد كبير وليس فيهم مسلم واحد، وقد أتينا قريبا منهم وقد أوجسوا من قربك، فارجع هذا العام حتى يكون رأي أو يحدث الله أمرا. وبعد سماع هذا الكلام أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بتبوك 20 يوما، وفي قول آخر أقام أقل من 20 يوما، وقد وفق بين هاتين الروايتين المختلفتين. ففي القول الذي يذكر 20 قد أدخل فيه يومان، يوم الوصول إلى تبوك ويوم شد الرحال منها، بينما لم يحتسب هذان اليومان في القول الآخر. وقد استغرق السفر من مغادرة المدينة إلى الرجوع إليها 2 أو أكثر. فعلى ما ذكره ابن سعد، خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم لهذه الغزوة في رجب من السنة 9 للهجرة، ورجع إلى المدينة في رمضان من نفس السنة، وبين هذين الشهرين شهر شعبان. وبهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم خارج المدينة ل2 أو ما يزيد عن ذلك، والله أعلم. وقد أوضح هذا حضرة المصلح الموعودي رضي الله عنه أيضا، حيث ذكر أنه لما وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم قريبا من منطقة تبوك أرسل رجالا في مناطق قريبة ليتحققوا من حقيقة الأمر، فعادوا جميعا بخبر واحد أن لا يوجد جيش شامي يتجمع في هذا الوقت. وكان عمر رضي الله عنه قد قال الشيء نفسه، أن لا أحد قادم للقتال، وبعض المناطق المحيطة ما زالت خائفة، فما الحاجة إذن إلى القتال؟ فمكث رسول الله صلى الله عليه وسلم هناك 4 أيام، وعقد معاهدات مع بعض القبائل القريبة، ثم عاد دون قتال. وكان مجموع هذه الرحلة نحو 2 أو 2.5 شهر. أما ذكر التفصيل والتوضيح لرحلة العودة إلى المدينة فسوف يأتي لاحقا إن شاء الله. لقد ذكرت سابقا ضرورة الدعاء لبنغلاديش. تثير طبقة المولويين والطبقة المعادية للأحمدية هناك الكثير من الضجيج، ولهم غدا فيما يبدو جلسة أيضا، فادعوا للأحمديين خصوصا أن يحفظ الله تعالى كل أحمدي ويحفظهم شرهم، وكذلك ادعوا لأحمدي باكستان أن يحفظهم الله تعالى. بل هناك حاجة متزايدة إلى الدعاء، فكلما ضيق على المعارضين بأي شكل حتى وإن كان قانونيا تكون نتيجة ذلك أن يقع الضغط على الأحمديين، ولهذا ينبغي للأحمديين أن يكثروا من الدعاء وأن يكونوا على حذر. وكذلك ادعوا للفلسطينيين، فمع وجود الاتفاقيات ووجود وقف إطلاق النار ما زال القتل مستمرا هناك. نسأل الله تعالى الرحمة. وادعوا أيضا لأحمدي أفريقيا،
فبعض الحكومات هناك تمارس الظلم عليهم، وفي بعض الأماكن تقوم الجماعات الإرهابية بهجمات متفرقة، وقد يتضرر منها الأحمديون أحيانا. نسأل الله تعالى أن يقيم السلام والأمن في العالم كله. وبعد الصلوات سأودي صلاة جنازة الغائب على المرحوم محمد حسين ابن محمد إسماعيل من ربوة، الذي توفي قبل أيام عن عمر ناهز 80 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم من الموصين، وقد أدى حصة الوصية من التركة في حياته، ويشمل ذوي الفقيد إلى جانب زوجته 3 أبنات و4 أبناء. ابنه السيد محمد عمران هو مبلغ السلسلة في النيجر بغرب أفريقيا، يحظى هناك بخدمة الدين لوجوده في ميدان العمل. لم يتمكن من المشاركة في جنازة والده. وكذلك له ابن آخر من الواقفين حياتهم، وهو السيد محمد لقمان الذي هو معلم السلسلة. وقد دخلت الأحمدية عائلتهم سنة 1956 عن طريق والده السيد محمد إسماعيل، ثم انتقلوا بعد ذلك بعامين إلى ربوة. وكان المرحوم بنفسه مواظبا على الصوم والصلاة، منتظما في تلاوة القرآن الكريم، قائما لصلاة التهجد، رجلا صالحا مخلصا كثير الدعاء. ويكتب معلم السلسلة السيد محسن طيب قائلا: لقد أتيحت لي فرصة الخدمة في محلته لمدة 5 سنوات، وكان مما تميز به هو حرصه الكبير على التضحية المالية. فحينما يبدأ العام الجديد كان يسعى لأن يكون أول إيصال لأي صندوق تبرع باسمه، وأحيانا كان يبادر بدفع المال قبل صدور الإعلان. وكذلك في نهاية العام حين يطلب دفع تبرعات إضافية كان يؤدي المزيد حسب توفيقه. نسأل الله تعالى أن يعامله بالمغفرة والرحمة، وأن يرزق ذويه الصبر والسلوان، وخاصة أبناءه المقيمين خارج البلد. ونسأل الله تعالى أن يمنحهم الصبر والثبات، وأن يوفقهم لمواصلة أعماله الصالحة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.